بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم مجددا في جلسة جديدة من المقهى العلمي، هذا المقهى الذي نحاول من خلاله أن نقرب العلوم إلى حياتنا اليومية وإلى مواد قابلة للاستخدام اليومي. المقهى الذي يقدمه مركز عمان للمواد الوراثية الحيوانية والنباتية وبرعاية مشكورة ومقدرة من عمان من الشركة العمانية للغاز المساعد عمان LNG. الأخ الأحنف الزبيدي رئيس قسم برامج التنمية المجتمع حاضر من الشركة العمانية للغاز المساعد، وكذلك الدكتورة نادية السعدي رئيس المركز مشرفة بالحضور بالإضافة إلى هذا الكوكب من الرائعين حاضرين هذه الجلسة لهذا اليوم. اليوم نتكلم عن واحد من أهم المواضيع اللي تشغل المهتمين بالعلوم والباحثين والخبراء في كل أنحاء العالم ليس في عمان وحسب، وهو إنه كيف نحول هذه العلوم نخرجها من الجامعات والمختبرات إلى حياتنا اليومية، وإنها ما تكون حبيسة الضليعين في العلوم، وإنما تكون ملك وطني الجميع يستفيد منها، إما على المستوى الشخصي وكذلك على المستوى الوطني في تنمية عجلة الاقتصاد، في تنمية الجوانب الاجتماعية إلى آخره. اليوم نتكلم ونتشرف باستضافة الدكتور وائل بن سيف بن سالم الحراسي، باحث ومهندس كيميائي يعمل حاليا كمستشار في تقنيات حديثة وبحوث علمية في شركة تنمية عمان، وكذلك ناشط إعلامي على الإذاعة الأجنبية يقدم برامج تربوية واجتماعية باللغة الإنجليزية وغنية عن التعريف. الأستاذة كذلك ريان بنت إبراهيم بن سالم الكلبانية رائدة أعمال ومؤسس مشارك لشركة مزون للخدمات البيئية والفنية، خريجة كيمياء وكان لها شغف في مجال الأبحاث الأكاديمية سابقا، وحاليا شغف يعني موجود، ولكن حاليا تسعى لتطبيق مفهوم R&D Research and Development التطوير والابحاث في مؤسستها الصغيرة. كذلك نتشرف باستضافة عقول المستقبل والآيات التي ستخدم الوطن، يعني ما نريد نبخس حق الجيل المقرر، لكن الجيل القادم ان شاء الله هو من نعول عليه الكثير. نستضيف زكريا الوهيبي وصالح المقبالي من التقنية العليا وكلية التقنية العليا، ممثلين لشركة تكنوفيلم، المدير التنفيذي للشركة ونائب المدير التنفيذي للشركة، بيعرفون ان شاء الله عن المنتج وعن الشركة القائمة اللي ان شاء الله ننتظرها. في البداية اللي يحضروا جلسات المقهى العلمي ربما يعلموا هذه الملاحظات البسيطة، اللي ما يعرفوها الجلسة بتكون معتمدة على أسئلتكم ومناقشاتكم، ننتظر منكم أسئلة ومناقشات بكل اللي تدور على المعلومات اللي بيقدموها في البداية. كذلك بناخذ تصوير فقط كتوثيق ونشر للمعلومات نشارك فيها أصدقائنا الغير حاضرين لهذه الجلسة، فإذا في حد ما حب إنه يتصور ممكن إنه يطلب المنظم من ذلك. ونبدأ الدكتور وائل بتعريف ونبذة بسيطة عن موضوع اليوم. تفضل دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك واغفر علينا أبواب رحمتك، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني أخواتي أساتذتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر الهيئة المنظمة وأشكر كل القائمين على دعوتهم لي إلى هذا الاجتماع الطيب لتداول المعرفة. وحسب فهمي المتواضع أن وجودي اليوم هنا هو مجرد لإشعال شرارة فقط، يعني ليس لحرق المكان لا، وإنما لإشعال شرارة في أذهانكم لتبادل الأفكار ولنتعلم منكم. هذا يعني فهمي البسيط، ووجودي هنا أنا لست صاحب أعمال ولا رائد أعمال، وإنما يعني هنا لأتعلم منكم، هذا مجال الآخرين. ولكن عندما نتحدث عن العلوم ونتحدث عن ريادة الأعمال وننظر إلى واقعنا هنا في عمان، نرى أننا بحاجة، ما زلنا بحاجة إلى ربط الأشياء ببعضها البعض. قبل أن نبدأ ونشرح بربط العلم بالتجارة، هناك وصلات أخرى بحاجة إلى ربط. عندما نتحدث عن التجارة بشكل عام، هناك كلمات أساسية ذكرت
أثناء الكلمة الافتتاحية للدكتور جزاه الله خير، وهو الشغف. كلمة الشغف، التاجر عندما يبدأ تجارة معينة لينجح يجب أن يكون هناك شغف في موضوع تجارته أو في سلعتها التي يريد أن يروج لها. لا أن يفتح محل شاي كرك لأن 3 محلات شاي كرك فتحناه وفيها فلوس. هذا من المشاريع الفاشلة. إذا رأينا أو تمعنا في معظم الناجحين في مجال التجارة، لا سيما مجال التجارة المتعلقة بالتقنيات الحديثة، بيل جيتس، ستيف جوبز، هؤلاء بدأوا بأفكار بسيطة ومتواضعة جدا، ولكن الشغف لم يكن متواضعا، الشغف كان كبيرا جدا. وكذلك عندما نتحدث عن ساحرة الروايات وراوية السحر جي كي راولينغ، هذه التي بدأت بداية متواضعة في تأليف كتب هاري بوتر أصبحت من أكبر رائدات الأعمال على مستوى العالم في ترويج منتجاتها من خلال الروايات، وبعد ذلك المنتجات الأخرى المتعلقة. فالشغف شيء أساسي. حتى نبدأ بتجارة يجب أن يكون هناك الشغف. هذا الشغف يجب أن يربط في سن مبكرة جدا، يربط العلم بحياة الإنسان. هذا غير موجود عندنا للأسف. لا ندرك أهمية العلم في حياتنا. هذا أول. لا ندرك للأسف، ولا أريد أن أكون سلبيا، وإنما هو تحليل بسيط مني للواقع قبل أن نسلم الميكروفون. نريد أن ندرك أهمية العلم في الواقع، أهمية العلم في التنمية، وأهم شيء أهمية العلم في الاستقلال. ولعلنا نترك مجال بعد ذلك نتحدث عن أهمية، يعني نتناقش أهمية العلم في حياة الفرد، أهمية العلم في التنمية عموما، ثم أخيرا أهمية العلم في الاستقلال. ممتاز دكتور وائل، ركز كثير على مسألة الشغف وأن نزرع الشغف في النشء. وقبل ما ننتقل إلى الأستاذ ريان، أنا أستأذنكم اللي بستخدم تليفوننا بالغرض ببعض المعلومات لنشاركها الآخرين. أستاذ ريان تفضلي بالكلمة. السلام عليكم. شباب. اولا بغيت يعني اعطيكم نبذه عن مثل ما قال الدكتور اني انا خريجه علوم وحاليا رائده اعمال. الفكره جاءت يعني من كفكره المشروع نفسه. انا كنت في البدايه يعني كان عندي رغبه ان يكون عندي مشروع خاص في مجال العلوم، لكن الرؤيه لم تكن واضحه. وخلصت البكالوريوس، وخلال طبعا كنت في البكالوريوس في جامعه اسنان قابوس كنت اشتغل في مجالات الابحاث بفترات مختلفه. يعني مثلا كان احيانا انه البحث عليه كريدتس بيكون عليه درجات، او انه مثلا مشروع التخرج، او انه مثلا كان تطوعي مثلا في فتره الصيف اني اروح في مشروع مثلا قائم في الجامعه واشارك فيه، بس على اساس اني ادخل عالم ايش هو عالم الابحاث. ليش؟ لاني بكل بساطه ما كانت رؤيتي اني انا شيء كنت احبه. مثلا كلمه انه كان لها شغف، اكمل عليها الشغف في مجال الابحاث الاكاديميه. حاليا يعني عندي شغف في الابحاث، لكن مش الاكاديميه، كيف ممكن اطبقها في ارض الواقع. اكمل لكم قصتي. بعد ما خلصت البكالوريوس حبيت اني اكمل الماجستير، بس حبيت اني اطلع برا عمان. فخلصت الماجستير في المانيا. فهناك طبعا نظرة الابحاث عندي تغيرت يعني 180 درجة. الاشياء طبعا هناك عالم الابحاث جدا متطور، الاشياء متوفرة، بس نظرت انه انا خلال المعهد اللي كنت اعمل فيه رسالة الماجستير بديت اشوف انه البحث ما مجرد انه انا اعمل مشروع عشان اتخرج ونقطة، لا، انه دائما في تواصل بين الاندستري او الماركت او السوق، ايش اللي موجود فيه خصوصا الصناعات، وبين المؤسسات الاكاديميه نفسها. فبدأت نشوف نحن مشروع نشتغل عليه، واللي عامل سبونسرنج او اللي يدفع لهذا المشروع مثلا شركه فولكس فاجن، شركه سيارات، ونحن نشتغل في مجال الكيمياء ما له علاقه كبير، يعني ابدا ما في علاقه في المشروع اللي نحن شغالين عليه، ولكن انه لاحظنا انه في اهتمام من السوق
انهم يقدموا ميزانيات لمجال الابحاث. هذا كان نقطة. النقطة الثانية لا، انه تيجي شركة وتقول او مؤسسة تقول انا عندي مشكلة، فانا يا الجامعة الفلانية اشتغلوا على هذا البحث وطلعوا لي بحل اني انا اتبنى هذا الحل عندي في المصنع او في الشركة نفسها. وشفنا انه جانب اخر كان جانب ثالث وكان جميل جدا، انه شركات تيجي تستاجر مختبرات في الجامعة نفسها. فيعني مثلا انا كشركة ما يحتاج لي ابني مختبرات من الصفر، اني مثلا قد استاجر اعطي مبلغ معين للجامعه واستاجرها واعمل سواء بحوث او جرائم. الفكره كان جميل، عالم جميل جدا، خصوصا وانا في الماجستير احب الابحاث بس وبعدين يعني انا برجع لما ايش بسوي، وخصوصا انا كنت عارفه ايش الوضع. يعني لما رجعت في 2005 عارفه انه ما عندنا نحن مختبرات ابحاث الا في الجامعه، وبعدين غير بعد الجامعه ايش نعمل؟ فرجعت سنة في الجامعة كمساعدة أبحاث، وحبيت إني فكرة كنت أشتغل عليها إني أطبقها كمشروع تجاري، وهذه أيضا. بداية شركة تكنوفيل شركة طلابية تأسست في الكلية التقنية، لم نكمل العام يعني في يناير من هذه السنة. بدت بداية الشركة يعني كانت كأفكار، مجموعة أفكار نطرحها كطلاب على أساس نوصل لشركة لها منتجها المستقل ولها مكانتها بين الشركات والمؤسسات الصغيرة. فاجتمعنا كثير بالعديد من يعني الأفكار اللي طرحها الجروب كامل إلى أن توصلنا لفكرة منتجنا اللي حاليا قائمين عليها، واللي راح تعرفوا عنها أكثر إن شاء الله اليوم في جلستنا هذه. منتج مر بالعديد من المراحل اللي بيكلمكم عنها الأخ زكريا الوهيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا فكرة منتجنا مثل ما قال الأخ، نحن تأسسنا على بدايتنا يعني كانت داخل مسابقة إنجاز الماء برنامج شركتي، فدخلنا هذه المسابقة. وطبعا في البداية يعني مرينا بفترة طويلة على أساس إن نفكر فكرة المشروع. طبعا بعد ما شفنا إن يعني في عصرنا الحالي زاد التواصل يعني على الأجهزة الإلكترونية وخاصة هاتف النقال، فكرنا بمنتج يحمي الإنسان من الإشعاعات الكهرومغناطيسية. فمنتجنا هو كفر للتلفون مصنوع من 3 مواد. أهم مادة فيه النبات موجود في الطبيعة الثمانية، ومادتين أخرى، مادتين كيميائية من البوليمر. وإيش فائدة الكفر؟ أولاً يمتص الذبذبات الضارة اللي تطلع من التلفون تقريباً بنسبة تزيد عن 50%. الشيء الثاني إنه يكون عازل للحرارة، يعني الحرارة اللي تطلع من التلفون ما بيحسبها. هذا باختصار يعني. جميل. مثل ما شفتوا من منظور مختلف، ربما من زوايا مختلفة نتكلم عن نفس المنطق، وهو أنه متى تتحول العلوم والمعارف إلى قيمة، إما قيمة للشخص نفسه مثل ما قال الدكتور وائل بالشغف قد تؤدي إلى ربح اقتصادي ودخل ومتعة في العمل، أو أنها قد تكون محرك لحل قضايا وطنية مثل ما قال الأستاذ ريان، بحيث أنه الشركات تتعامل أو تتناسق مع الجامعات لخدمة أهداف، لخدمة مشاكل الشركات في المقام الأول ربما للشركات، ولكن حتى الوطن سيستفيد منها لاحقا. أو من منظور شباب التكنوفيل كيف انه بدأوا الفكرة وكيف انه البيئة موجودة والدعم ربما موجود، وإن يعني قل مقارنة بالدول الأخرى. الحين نستقبل الأسئلة منكم بحيث انه تبحثوا المعلومات اللي مع هذا العمالة الموجودين بيدكم. دكتورة لمياء الحاج من جامعة سلطان قابوس كلية علوم. أشكركم على الحلقات المميزة، وأنا أول حضور لي، فإن شاء الله يكون واحد من مرض مني كما يقولون. بس عندي يعني تعليق مش سؤال. فعلا احنا لاحظنا في جامعة سلطان قابوس في كثير من الشركات
القوية الخاصة اللي تلعب مشاريع في الجامعة، يعني تمول مشاريع اللي تؤدي إلى فتح شركات حتى، أو مثلا لها مستقبل إنها تفتح شركات. بس المشكلة ما تيجي بس في الدعم، يعني هذه مشكلة الدعم نوعا ما محلولة في جامعة سلطان قابوس، إنه في TRC تدعم المشاريع، في نفط عمان، في PDO، كل هذه الشركات تمول الأبحاث في جامعة سلطان قابوس. فالمشكلة مش مشكلة التمويل، المشكلة الحين عندنا نحن المبالغ هذه، باغيين نسوي الأبحاث، لكن الأبحاث تسري يعني بمنتهى البطء بسبب البيروقراطية اللي عندنا. مثلا أنا عندي طلبتين PhD في مختبري، وطلبت لهم كيميكالز يعني أشياء معينة يحتاجوها للبحث من شهر واحد، إلى يومنا هذا ما وصل. فنحن مطالبين إنه يعني نعمل publications ونعمل أبحاث، لكن في نفس الوقت وعندنا المبالغ موجودة عندنا في الحسابات، بس مشكلة الطلب ويجيب تصريح من وزارة البيئة على كل كيميكال، حتى لو طلبت نفس الكيميكال مرتين لازم نجيب تصريحين على نفس الكيميكال. لو كان في داتا بيس في الوزارة مثلا وخلاص تيك اوف انه هذا الكيميكال خلاص مثلا مش ممنوع وممكن نجيبها على طول، راح نقصر الفترة اللي احنا ننتظرها عشان نستلم هذا الكيميكال ممكن نعمل ابحاث. انا بالنسبة لي يعني مش مشكلة التمويل لكن اللوجيستكس. ايش رايكم في هذا؟ احنا نريد هذا السؤال نوجهه للاستاذه ريان بما ان هي تكلمت في الموضوع. اذا قارنا الوضع في الخارج مقارنه بالسلطنه مع وجود هذا الدعم، والشباب حتى الموجودين من الجامعه يعرفوا انه في معرض بسيط ممكن تحصل شركه تدفع مبالغ كبيره، الدعم المادي موجود مثل ما قالت الدكتوره، ولكن ايش المشكله؟ هل المشكله في فهم الجامعات لاستقبال هذا الدعم، ولا لتوجيه الشركات للدعم في المكان المناسب، ولا احنا بحاجه الى سلطه عليا تضغط على الشركات والجامعات عشان يوجدوا التناسب ونخدم هذه الاهداف؟ طبعا انا يعني اوافق الدكتوره لميا، لانه انا كنت اشتغلت قبل ما اسست شركه في الجامعه كمساعد ابحاث. فطبعا مقارنه بين هنا وبرا انه فعلا انه الشيء تطلبه هنا ياخذ يمكن سنتين، هناك تطلبه ثاني يوم موجود عندك. فعمليه انه انت تعمل يعني اللي انا سويته ب6 اشهر مثلا وانا خلال المانيا يمكن بحتاج 6 سنوات عشان اعمله كذا للاسف الشديد، لانه مثل ما هي قالت اللوجيستكس البيروقراطيه الى اخره. هذه النقطة، اوكي؟ النقطة الثانية يعني مثلا الحين التمويل اللي موجود حاليا في عمان يجي اغلبيته يعني مثلا من مركز البحث مجلس البحث العلمي، الدعم يعني يكون فقط للجهات الأكاديمية، يعني أنت لازم تكون كلية أو جامعة عشان تعمل بحث عشان أنت تحصل مثلا هذا الدعم من مجلس البحث العلمي. أنا كريان صاحبة شركة نزول الخدمات البيئية والتنمية، مجال العلوم التقنية يعني العلوم والتقنية عندي سيرفيسز أقدمها خدمات، وطبعا أنا يعني شركة في النهاية لازم يكون عندي ربح، فطبعا يعني لازم أدفع إيجار، لازم أرجع البيت عندي مصروفي. لكن إنه قارن بين برا إنه الشركات يكون لها ربح، بس عندنا متخصصات في إنه هو مجال التطوير والأبحاث. نيجي هنا في عمان، مين الشركات؟ نتكلم الحين عن الشركات اللي ممكن تعمل تطوير الأبحاث، الشركات العملاقة، الشركات الكبيرة. يعني مثلا على سبيل المثال ممكن سواء أخبركم PDO عندها مبالغ سواء كان الأبحاث داخل PDO نفسها أو هي تدعم مثلا الجامعات أو كليات بحث معين. لكن لما أنا كشركة صغيرة، نحن الحين نتكلم عن الحمى اللي موجودة الحين في البلد، كل واحد يلا المؤسسات الصغيرة والمتوسطة إلى آخره. كل المؤسسات الصغيرة والمتوسطة حاليا هي يبيع عبايات، هي يفتح مقهى، ما يعني أقلل من مستواهم، بس مين اللي شغال في العلوم والتكنولوجيا؟ قليلين، واللي شغال في هذا المجال كلهم في مجال IT اللي هو تقنية المعلومات، لأنه ما أعرف يعني بسبب معين إنه الحكومة بس جالسة تركز على هذا. أجي أنا كريان وعاني، أنا مجال التقنية الحيوية ومجال علوم البيئة تلوث، وعاني إنه ما في تشريعات موجودة واضحة إنه أنا على أساس أشتغل أو إني أنا أعمل بحث. ما عندي تمويل كتب. التمويل الوحيد اللي نحن أخذناه اللي هو مركز الابتكار الصناعي، وبشروط كبيرة جدا. يعني أحد الشروط يقول لك أنت تريد تعمل ريسيرش لازم تدفع 50%. PDO تقدر تدفع 50%.
انا كصاحبه مشروع صغير ما اقدر ادفع 50%. ما بالك من الاشياء الثانيه انه ما في شيء متوفر في السوق. يعني انا حتى مش في البحث اشتغل كل شيء اجيبه من برا، وعشان اجيبه من برا ادخل في معمعه البيروقراطيه، تصريح ما تصريح. الناس اللي موجودين في الجهات التشريعيه ما عندهم خلفيه كافيه في هذا المجال عشان يلعبوا، سواء كان بحث او انك انت تشتغل كمشروع منتج ربحي. وبالتالي تحسينات إدارية بسيطة تنسيق. حد مهتم بهذا الموضوع أعتقد إنه بيحل أشياء كثيرة في هذا الجانب. سؤال آخر، استفسار، تعليق، مداخلة، تفضل. ميكروفون. السلام عليكم. تعقيب عن كلام الأخت ريان تقريبا. المشكلة دي عالمية. R&D دائما في نظام الشركات الكبيرة. الشركات الصغيرة فيما يسمى innovation networks، يعني دائما في الشركات الصغيرة يعني تتجمع وتتشارك من اجل تطوير الابحاث. فاعتقد في السلطنة المفروض يكون في يعني سياسات policies من اجل انشاء ما يسمى innovation networks ومن ضمنها يعني انه تعاون الشركات الصغيرة فيما بينها لإنتاج ما يسمى إبداع أو innovation. فأعتقد هو السياسة الناقصة هنا، لأن هو يؤثر على ما يسمى absorptive capability، يعني لأن الشركات الكبيرة يعني من مقدرتها أن يكون لديها دعم مادي لإجراء أبحاث. الشركات الصغيرة حتى في العالم الغربي المتقدم لا يمكنها مستقلة أن تتحصل على الدعم المادي. فمن اجل ذلك في سياسات ما يسمى innovation network. فهذا هو ممكن الحلقه الناقصه في السلطنه. شكرا. دكتور وائل، ايش رايك في هذا الموضوع؟ هذا حل يعني كحل طبعا بما انه مجرد فهو يستاهل النظر قبل النظر في حلول اخرى او ابتكار حلول اخرى، ما انه حل موجود ومطبق ينظر في مدى نجاحه في الدول الاخرى، وبعد ذلك نرى امكانيه تطبيقه هنا. تكمن الان الاشكاليه هو ايجاد التشريعات. عندنا مشكله كبيره في عمان في التشريعات، لاني ارى من وجهه نظري المتواضعه اننا يعني نغير او نشرع تشريعات بسيطه حول تشريعات قديمه باليه. نحن لا نشرع، نحن نغير تغييرات طفيفه حول تشريعات قديمه باليه. بداية أصلا الفكرة بنفسها تحدي، إنك أنت تدخل في السوق بمنتج، يعني تبتكر المنتج أول وتدخله في السوق يعني تتجازف. فلازم تفكر فكرة أصلا ما موجودة، تحس إن في طلب عليها، فئات مستهدفة لهذا المنتج تنظر لهم، كيف السوق راح يتقبل هذه الفكرة. فبداية فكرة شركتنا اللي هي الكفر كانت تحدي. نفس الشيء قبل لا ننتج هذا المنتج، التجارب اللي نقوم عليها يعني الوصول لهذا المنتج كانت تجارب صعبة. البحث عن يعني بداية البحث في النباتات اللي تقلل هذه الإشاعات، الدراسات اللي أجريناها عليها، الجهاز اللي احنا نقيس به هذه الإشاعات، كان في تواصل مع كذا يعني مؤسسة ندور دعم على أساس يقدمون لنا هذا الجهاز، ما في مجال لحد ما طلبنا الجهاز وتأخر علينا الجهاز. رغم هذا يعني احنا جالسين في مسابقة ونشوف شركات ثانية تبيع منتجاتهم واحنا لازلنا في مرحلة البحث، يعني على اساس ان نوصل لفكرة يعني مثل ما نقول نثبت فكرة المنتج، لأننا ما ثبتناها لحد ما وصلنا الجهاز وبدينا نشتغل في التجارب. هذه يعني بعض التحديات اللي فعلا واجهناها في بداياتنا كشركة غذائية. زكريا، لو تكلمنا عن حصلتوا دعم او حاضنه مثل الحاضنات والقنوات، حاضنه الابتكار اللي تكلم عنها ضيفنا العزيز، انجاز عمان، ممكن تخبرنا ببساطه ايش انجاز عمان قدم؟ والله انجاز عمان هي مشرفه على المسابقات، بس يعني هي يعني لو ما كانت موجوده انجاز عمان ما كانت تاسسها. يعني هي كانت مسابقه وعلى اساسها الطلاب بيفكروا بافكار ومشاريع ونقدمها. بس كتعقيب على كلامك، من الصعوبات اللي واجهناها بعد اللي هي المصنع. يعني لو كان موجود هنا مصنع في عمان، او ان في ناس
تقدر تفيدنا في هذا الشيء كنا مسويين بس نحن اضطرينا ان نسافر الصين مرتين على اساس ان ما حصل المصنع يعني. وبالتالي اذا سافرت الصين معناته المصنع حتى ما موجود في الدول المجاوره، ما بس مشكله عمان. ممكن يكون موجود بس تكلفته تكون عاليه. حلو. ناخذ مداخلات اخرى. وصل محمد سعيد الرشيدي، معلم في مدرسة عبد الله عباس، مزارع أيضا في إدارة محمد مندور أيضا في أول سترة جنب مقر الدكتور وائل الحراسي. دعوني أخبركم عن الشركة الطلابية التي أقمناها مع طلاب المدرسة. العام الماضي أقمنا أو قبل العام الماضي أقمنا شركة طلابية زراعية عبارة عن بيت محمي فيه خضروات، فلفل ملون، أصفر، أحمر، برتقالي، طماطم متسلق، شيرلي، بروكلي وغير ذلك. فأقمنا نوعين من الزراعة، زراعة محمية، زراعة مكشوفة. تم نجاح المشروع، تم تعرض الطلاب على العناصر الكبرى للنبات من فوسفور وبوتاسيوم ونيتروجين وعناصر صورة أو غير ذلك من مكافحة الحشرات والتسويق الزراعي، كل ذلك ما يدخل بريادة الأعمال. بعد ذلك السنة الماضية انتقل مدرسة كامل بالهيكل والطلاب إلى مدرسة قرب ساحل البحر. ساحل البحر طبعا مياه مالحة يعني غير صالحة للتربة. فهل يتوقف شركة الطلابية الزراعية؟ فشبه نريد وصل العلم الحديث في مجالات تقنيات الزراعة، فعرفنا بأن هناك ما يسمى بالزراعة المائية. فقمنا محمية زراعية، طبعا مثل ما قلت البيروقراطية والوزارة وغير ذلك. اقتحمنا هذه العقبة من خلال مؤسسات المجتمع المدني. فقامت إحدى مؤسسات المجتمع المدني الممثلة في الجمعية الزراعية الوزارية محافظة الباطنة بالتبرع بالبيت المحمي. وكوننا أيضا نحن موجودين كمعلمين وعندنا هواية الزراعة، أقمنا ما يسمى بالزراعة المائية على 3 أشكال. أولا زراعة مائية مغلقة تسمى هيدروبونيك، زراعة مائية مغلقة في البيبات. ثانيا زراعة مائية مفتوحة في مخلفات النرجيل والكوكوبيت. ثالثا زراعة مائية مفتوحة أيضا في وسط زراعي يسمى برليت وهي صخور بركانية. طلاب ربطنا المنهج الدراسي اللي هم الطلاب يدرسونه في مادة الأحياء في 10 وال11 وال12 تم ربطه بالواقع تعليميا. طبعا الزراعة المائية المغلقة أو المفتوحة بحاجة إلى قياس درجة البيئات الحموضة، بحاجة إلى قياس الدرجة السيليزية وغير ذلك من الأشياء التقنية اللي هي يدرسونها الطلاب، لكن الطلاب ما يقدرون يعني يطورون واقع ملموس إلا إذا كانت موجودة زراعة. المشروع نجح، طلاب زرعوا، طلاب قلموا، طلاب رتبوا، طلاب باعوا، عرفوا كيفية إنشاء مؤسسة زراعية صغيرة. طبعا طول البيت المحمي 8 في 30 متر. طبعا وزارة التربية علمت بأن هناك مشروع غير ذلك، تم زيارة من قبل الدكتورة مديحة وزيرة التربية، تم زيارة من قبل مجلس البحث العلمي صاحب السيد فهد بن جلال دار سعيد نائب رئيس البحث العلمي للابتكار، تم زيارة من قبل مؤسسات هيئة المتوسطة والصغيرة أيضا صندوق قبل للمشاهدة تجربة الطلاب. لكن لو تسألني يعني هل يعني تم دعم واستمرارية للمشروع مثل هذا السنة الآن نحن بادئين من شهر 9؟ أقول لك لا، إلى الآن نحن نستجدي شركات لإقامة وتطوير المشروع. أخبرناهم بأن نريد نعلم الطلاب كيفية تطعيم تركيب جرافة أشجار سواء حمضيات أو المانجو، نجيب أصول وبعد ذلك نشوف شجرة مانجو مقاومة للأمراض الفطرية، مقاومة للمرض المنتشر الآن في السلطنة إذا هو الحمضيات الليمون أو المانجو، نعلمهم. طبعا ثالث زراعة مماثلة البحوث في صحاب
جاوبوا معي فقالوا نحن عندهم مختصين ما نعلم الطلاب كيفيه التطعيم والتركيب، لكن بحاجه الى مشتل، حديد، اقواس، مظله. فهل توقف المشروع ولا ما زال قائم؟ المشروع الان المشروع ما متوقف، اللي هي شركه زراعيه، لكن نريد اقامه مشتل. بالامس نزلنا رساله لشركه تسمى شركه بيسور في الباطنه، وهي ممثله في تجميع الشركات على اساس دعم مؤسسات صغيره ومتوسطه، والى ان ننتظر الرد. لكن لو تسالني ما الهدف؟ في ايجابيات، نعم، في تعليم الطلاب الامن الغذائي ومجالاته، في مساعده الاقتصاد اللي هي الركيزه الاساسيه 90% نفط زراعه قوم وتأدي. لو سالتني الدول المجاوره هذه الخضروات التي تنتجها السلطنه خاصه في السهل الباطنه كم تستوعب الدول المجاوره الخليجيه؟ ستجد ان في الصيف ربع الخضروات من سهل الباطنه، في الشتاء نصف الخضروات من سهل الباطنه. هذه لما فيها دعم للاقتصاد. لكن في التعداد الزراعي الاخير كانت الارقام ما صحيحه، والدليل ان وضع الاستراتيجيه الميزانيه لوزارات الزراعه وللدعم وغير ذلك شحيح قليل جدا بسبب التعداد الزراعي وارقام، لهم يمشون على الارقام والتعداد. هو عموما مساله الاحصاء واحده من ركائز البحث العلمي وفي الزراعه او غير الزراعه، ولكن بشكل عام من المعروف انه استثمارات القطاع الخاص كمان من المعلومات اللي نشرت قبل هذه الجلسه انها 50% تقريبا هي تذهب الى الامن الغذائي والزراعه، فناخذ مشاركه اخرى. بس خليني اذكر لك، بس عطنا الرساله الاخيره تفضل. ايضا ميزه هذه الشركه الطلابيه الزراعيه نحن استخدمنا المكافحه البيولوجيه الطبيعيه. جبنا حشرات اعداء طبيعيه على حشرات الضغط، رحنا فتشنا في حشرات مفيده نسميها نحن ابو العيد والفساح، عليها نقاط حمر موجوده انتم تدرون في الاسواق في التفاحه ولا في الاجاص، جبناها من البيئه الزراعيه خليناها في البيت المحمي على اساس تاكل الحشرات الضاره اللي هي المد او العناكب او اليرقات. ايضا استخدمنا الاقتصاد في الري في الماء، استخدمنا مخلفات اجهزه التكييف، استخدمنا متبقيات برادات شرب الطلاب الثلاجات لري المزروعات لان الماء مالح والتربه مالحه. جميل، اذا نموذج رائع، نموذج نفخر فيه جميعا، والاصرار مهما كانت هناك ملاحظات وتحديات هو الضامن الوحيد لاستمرار المشروع مهما كانت اهميه الدعم موجوده. دكتور كان عندك مداخله؟ لا، ولكن حقيقه احييكم، يعني سمعت عن المشروع هذا واحييكم تحيه بار وإجلال وتعظيم. لو ان مدارس عمان كلها فعلت ما فعلتم، اعطي عمان اقل من 5 سنوات. اعطي عمان اقل من 5 سنوات، زين؟ وبتكون عمان رائده في مجالات كثيره جدا. لان هذا المشروع هذا المشروع لا يستثمر في الطماطم والخيار والفلفل بألوانه. هذا يستثمر في بناء الإنسان. هذا الطالب وهو عمره يعني 15 سنة إلى 17 سنة، استثمار عظيم جدا أن يستطيع أن يشتغل بيده، أن يرى، أن يغير بنفسه. عالم من أكبر علماء الروبوتات دعي في كوريا وهو آسيا، أظنه من الصين والله أعلم. اخترع له رجل آلي وهكذا ودعته كوريا. هذا العالم لما رأى أطفال كوريا من بين 8 سنوات إلى 17 سنة قال أن هؤلاء الأطفال هم أعلم من علماء الروبوتات مجتمعين. أطفال كوريا بين 8 سنوات و 17 سنة أعلم منا بكثير. نحن الآن عندنا تجربة نموذجية مثل هذه في مجال واحد فقط، ما بالك لو طبقناها في الفيزياء وطبقناها في الكيمياء. صدقوني عمان في أقل، وأنا أتحدى الجميع. لكن ما في تطبيق في واقع الحياة، وإن نحن مثل ما نشوف إنه مدرسة على الأقل بدأوا إنه في شيء في نحن للأسف الشديد لما ننظر لكلمة التطوير والأبحاث إنه نحن لازم نخترع الذرة، لازم نخترع صاروخ،
لازم نسوي شيء يعني خارق للعاده. وارجع للنقطه اللي لو احنا سوينا ريوايند لما قلت انه تكلمت عن العبايات وتكلمنا عن الكرك، قلت انا ما انقص من قدرهم الغياب، وانت قلتها انه المشكله نحن هدفنا كسب مادي بغض النظر فاقدين الابداع. فارجع الحين للتعليم، نحن نحتاج الابداع. وارجع لنقطه نحن مثل قلت انه احنا شفنا شيء من التشريعات الى اخره، وقلت المستحيل غير موجود. يعني بالاراده انت ممكن تطبق هذا الشيء. لو نحن نرجع انه انت كشخص انا ماذا اريد؟ هم نجحوا لانهم اصروا على النجاح. انتم انتظرتوا شيء انه من وزاره التربيه او جهه معينه تسوي، انتم نجحتوا لانه انتم تريدوا تنجحوا. لو انتم كنتوا تنتظروا الوزاره الفلانيه او الجهه الفلانيه انها تدعمكم ما كنتوا تحركتوا شبر واحد. انا يعني الحمد لله اسست مشروعي 2008. لو كنت انتظر الدعم، وانا اقول لكم الحين بعد هيئه المؤسسات الصغيره والمتوسطه انا ولا مستفيده من عندهم ولا شيء. يعني لكن الحمد لله انا انسانه ناجحه لاني انا اريد اكون ناجحه. نبدا اذا الحين نتكلم عن التعليم، ابسط شيء انه نحن ما ننتظر المناهج تتغير، لانها ما راح تتغير في يوم وليله، لان نحن لازم ننتظر التشريعات والى اخره نفسه. انت كشخص في البيت سواء كان اولادك اخوانك الصغار، كيف تخليهم انا افكر خارج الصندوق، اللي هي الكونسبت ثينك اوتسايد ذا بوكس بكل بساطه. ما لازم تخترع، انت حاول تبدع في الشيء اللي انت تقدر انك تبدع فيه. ما انتظر يكون عندي مختبر. على فكره نحن كشركتنا شغالين في مجال تطوير الابحاث بصوره ضيقه وبسيطه، ولا عندنا مختبر وما عندنا تعاملات مع جامعات محليه بسبب البيروقراطيه. والحمد لله شغالين في بروجكت مع جامعه المانيه، تخرج من عندنا طالبين بكالوريوس المان، طالبين ماجستير وطالب دكتوراه. ما انتظرنا تشريعات، ما انتظرنا شيء، ونحن شغالين بالبروجكت ببطء مثل السلحفاه، لكن السلحفاه اللي انت بتوصل لخط النهايه. تفصل ان شاء الله. ممكن تركب شيء دوايا تحت. فين تتكلم شيء. ناخذ مداخله اخرى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كيف سعيد هذا اللقاء واصل عن صوتنا فجأة جاني هذا المسج. ما شاء الله. كنت سعيد. طبعا انا اسف من جانب اليابان. انا عايش في اليابان، ندرس ماده الانوفيشن. وعندي عمل مع وزاره التربيه خبير خطه استراتيجيه تاسعه للوزاره. احكي من منطلق هذا الاختصاص الخاص بمجلس بحث نحن كنا من اللي اشتغلوا مع الحاضنات الابتكاريه وطورنا مناهج الحاضنات الابتكاريه السنه قبل الماضي. اللي بدي اقوله فكره صغيره في اليابان. انا مقيم في اليابان. عم بحكي لاني اخر مؤتمر حضرناه كان من 3 اسابيع بالابتكار. الفكره الاساسيه بالابداع يعني المنتشر في اليابان الابداع فرق تم الابتكار في الاساسات. هي رقم واحد. رقم اثنين هو قائم على تساؤلات صحيحه في البدايه. هل احنا تساؤلاتنا في البدايه صحيحه؟ ومنها ارقامنا صحيحه واحصائياتنا صحيحه. ثلاثه انه هو عمل لا يكفي فيه الشغف، والشغف هو وقود وبدايه. هذا حكيته فيه نحن بحاجه للمسار. المسارات الصحيحه. هي المسارات هي ليست فقط الدوله. هي مسارات انه انا ابدا وليس اتكلم. حكي في اسهل مني باي مكان. واربطه مثل ما قلنا بكون يومي. اليابان عندهم جمله يقول خذ اي شيء واضف له قيمه واعرف انتاجه من جديد كي تكسب رغيف الخبز. اللي هي من بات امنا في سربه معافى في بدنه لديه قوت يومه فكمن كيست الدنيا بحذر. فهي اذا مسار. هذا المسار ما ننتظر الدوله فقط، لان هذا العبء لا يمكن ان تقوم فيه الدوله، ولا دوله تقدم في العالم هي اللي قادت هذا الموضوع. هي يمكن تدعم سبورت لهذا الموضوع، لكن هذا الموضوع هو عباره عن شراكه بين 3 جهات. الدوله اكيد، والقطاع المجتمعي والافراد بحد ذاتها. بغض النظر هي رح تبدا اكيد من اسفل للاعلى ومن الاعلى للاسفل وليس بمسار واحد. يعني انا بدي انمي هذا الشيء عند اطفالي وبدي اضمن هذا يكون مربوط بحياتهم اليوميه، وبنفس الوقت
المؤسسات تدعم بشكل حقيقي وندعم اي فرد عم يبادر بغض النظر، لكن الاساس اللي انا بدي اخطر فيه وبيطول كثير مع الاخوان انه لازم يكون في ضوابط ومعايير، وهذا غير موجود. هذه ضوابط معايير على مستوى القطاع الحكومي غير موجوده، وان وجدت هي معايير ضبابيه حتى على مستوى اهداف بحثيه. نحن عم نتفاجئ لما كنا عم نطلب من المحافظات التعليميه نحن شغالين هلا بهذا الوجه ما في اهداف معياريه، بالتالي لا تصلح ان تكون مشاريع لا على مستوى بحثي ولا على مستوى اقل من ذلك. اثنين، جينا عم نسوي اعداد كتاب بحث علمي محكم، حكي قصر وبسط ما في اسهل منه. نحن لحتى نبدا بقصص صحيحه، ما في ابحاث علميه محكمه، وهذا الموضوع سواء على المجال الانساني او التجريبي او التطبيقي، ما نحكي بس مسحي او وصفي، احنا عم نحكي عن الابحاث التجريبيه اللي هي بتسوي نقله نوعيه، شفت قوي وسريع. لازم يكون في هذا التضافر، هي المعايير. حتى بالمؤسسات الخاصه، انا اشتغلت بالامم المتحده فتره طويله، عم تكون مبادرات القطاعات اللي بتقدم شراكه اجتماعيه احيانا هي، انا اسف مو الكل ما بنعمم في تعميم خاطئ حتى تعميمي هذا، هي بتكون بروزه، انا اسف المصطلح الشائع انه انا عم بدعم المجتمع، لانه انا يلا مساهم، خاصه في بعض الدول بتقدم لنا تسهيلات عليها ضرائب. لا، هذا بده يكون من ضوابط ومن اسس ومن معايير، وبده يكون له نتائج واضحه، وبده يكون في له رسم وقياس دقيق بكل مرحله، واترك للنهايه وبشر. طيب بشرنا استاذ، شيء في الاستراتيجيه القادمه في التعليم لتعزيز الابتكار بطريقه مبتكره؟ كان السؤال هل الابتكار سيكون مجال ام سيكون في كل مجال؟ هي رقم واحد. الاساء اللي تم اتخاذه على مستوى لجنه السياسات، انا عم بحكي مسؤول عن كلامي، انه لازم يكون بكل مجال وليس هو مجال بحد ذاته. يجب ان يكون قيمه مضافه باي مكان وقائم على نرجع نقول اللي هو الانوفيشن، الموضوع الابتكاري. نحن عم يكون عندنا افكار ابداعيه، لكن اذا ما كان لها مسار، اذا ما كان لها ضوابط، فكره في الهواء. يعني هي ما بتنتهي بانتاج الفكره لوحدها لا يمكن ان تصنع فرق. فنحن لازم تكون هي موجوده، وهي نحن عم نضمنها. نحن عندنا الخطه الاستراتيجيه، نحن عم نحكي على مستوى الخطه الاستراتيجيه الخمسيه التاسعه اللي هي هلا بدها تبدا ب 2016 بدها تستمر، وهي متوافقه المفروض مع هذه الخطط. المجالات اختلفت، يعني صارت المجالات الجديده بوزاره التربيه، انا ماني المفروض احكي عنه، هي بتحكوا عن نفسهم اكثر، لكن هي كان الاساس فيها انه لازم يكون في شيء اسمه ابتكار بكل نشاط او بكل هدف سيكون، وهذا نحن هلا شغالين عليه، لسه ما انتهينا، بس حاطينه واحد من الضوابط اللي على اساسه عم نمشي. صحيح. لا ندعي الكمال فيها، لكن ندعي الفرق بينها وبين الخطه الثانيه. بنرجع نقول الدوله لحالها، لكن القطاع المجتمعي، لذلك لاول مره في السلطنه بينحط مجال كامل بوزاره التربيه، وانا ممكن اعلن عنه، هو الشراكه المجتمعيه لكن على ضوابط. جميل. شكرا. احسن. على المبادره وعلى الجماعه. شكرا جزيلا. يعني جهود وزاره التربيه والتعليم لا احد يمكن ان ينكرها اطلاقا، والتقدم موجود. ربما هو التحدي انه الاخرين يتقدمون كذلك، فانك تتقدم لا يكفي، ولكن تتقدم بتسارع يتناسب مع تسارع الاخرين. بالامس ظهرت مؤشرات التنافسيه العالميه، كنا حزينين جدا لانه انخفاض في القطاعات الحيويه، في الابتكار، في التعليم، في البحث العلمي، على الرغم من ان السنه الماضيه كان منخفض، ولكن الانخفاض كان تاريخي لهذا السنه. فلذلك احنا ما فقط نتقدم، ولكن نتقدم بتسارع ينافس الاخر. بس بدي شغله زي هيك، احنا عندنا مبادره هلا، اي شخص عنده بحث علمي بحاجه لجهه، احنا عم نحكي شيء ما بس يكون كلام، احنا خلينا نحكي هيك جلسات، وحضرنا كثير جلسات بتتحول لسلوك، يعني بتتحول لمبادره. احنا اي شخص عنده مبادره بحثيه بده حدا يرعاها ويضبطها، احنا جاهزين مجانا. خلاص احنا عازمينكم على قهوه، مثل ما هو بيبيع سيارته، احنا جاهزين بالسياره. خلاص وناخذ قهوه بالسياره. الى مرحله تكون مطابقه لمعايير ISI العالميه، مطابقه لها، قادرين نوصل اياها للنشر العلمي المحكم. ومبادره مجانيه مثل ما سياره صح تحديث. خلاص فكنا الجماعه نفسهم. شكرا. مداخله اخرى تعقيب، حد يعقب على الموضوع او ناخذ مداخله؟ استاذ احمد تفضل. في البدايه انا سعيد بتواجدي معكم، وما شاء الله حوار شيق ممتع جالس تتعلم الساده الكرام. احنا نتوقع تغطينا التحديات والصعوبات المتواجده، ايضا
يعني الاخوان المبتكرين. اتمنى ان هذا ما يحبط، بالعكس مثل ما ذكر الدكتور وائل يعطيك من الشراره من اجل الابداع والاستمرار. انا سؤالي دكتور وائل، بما ان انت نفسك مبتكر يعني، ايش هي النصائح اللي توجهها لهم يعني؟ هم قطعوا خطوه من مشوار الالفين، عندهم خطوات كثيره ممكن ان هم لا زالت في طريقهم. ايش هي الخطوات دكتور وائل ايضا الاخت ريان، على اساس نعطيهم هذا الدافع ايضا في مشواركم لسه في بدايته، قدامكم تحديات كبيره جدا. فاتمنى من يعني الساده الكرام تعطوهم نصائح معينه او نصائح تفيدهم يعني في بدايه مشوارهم. مثل ما ذكرت يعني بشكل رئيسي اتمنى ان ما تحطوا هذه التحديات، بالعكس اغلب الناجحين مثل ما ذكرتوا امثله كثيره يعني ما نجحوا الا بعد عده محاولات فاشله وصبر والتحدي. فبس من هذا الداخل انا بعيد صياغه طلبكم وبزيد على شوي قيمه مضافه بسويها. دكتور وائل، احنا نريد نتكلم عن نقاط القوه الموجوده معنا في عمان وان يفترض انها نستغلها. تكلمنا عن التحديات والصعوبات بما يكفي. خلينا نتكلم ايش نقاط القوه وايش الاشياء اللي يفترض ان احنا نستغلها موجوده ممكن واحد يستغلها بسهوله. نقاط القوه ان عندنا اولا مجتمع فتي. شوف التوزيع السكاني، عندنا مجتمع فتي. هذا المجتمع الفتي فيه قوة وطاقة عالية جدا، بمعنى أن هذا المجتمع قادر أن يكون الجناح الأقوى في تسيير هذه الحالة. بمعنى أننا نحتاج إلى الحكومة، ولكن بأنفسنا قادرين. السنتين من أيامي ما أريد أضيع منها أكثر، أنا أنسحب من الجامعة، ولكن هذا اللي دفعته إلى اليوم وهذا راتبي في السنتين. أن لو أنا اشتغلت في فيديو فرجال يدفعوا لي أهل وأنا مسافر إن شاء الله قريب. والله في نفس اللحظة قام وأعطاني مفاتيح البنك. إيش هذا؟ هذا عقبة. زين، نتعلم كيف نتجاوز العقبة. العقبة الثانية إنه التجارب كلها فشلت. الدكتوراه كلها في 6 أشهر. يعني الله سبحانه وتعالى يلهمك الصبر. إنك أنت 3 سنوات ونصف، الناس يخلصوا في 3. أنا في 3 ونصف ما عندي شيء، ولكن كان الإيمان والحمد لله رب العالمين يعني يقويني. مجتمع فتي قوي قادر على أن يقف على قدميه بنفسه. ثانيا الإيمان، هذا يجعلنا يعني عندنا مفاتيح كثيرة. يمكن الأخوة الآخرين يعني يزيدوا على ساعة الخير حسن. مداخلة أخرى إن شاء الله. وبس أنا عندي نقطة يمكن استفسار أو حتى ملاحظة لشيء من الشباب في الشركة المؤسسة الصغيرة وعندهم منتج جيد، إنه لازم ينتبهوا إنه مثل ما هم فكروا في شيء، حتى يمكن شركة في الصين بتحصل ناس خلاص على فكرة يمكن خلصت، فلازم يكون في بالهم إنه جديد، شيء جديد بشكل مستمر. أتوقع إذا رحنا شركات كبيرة مثل أبل وسامسونج يمكن عندهم أفكار ل5 سنوات ولا شيء، فيمكن هذه تحتاج إلى خطوة باعتبار إنه هذا المنتج موجود ناجح، نفكر على طول اللي بعده. ممكن ناخذ رأيك ايش ناويين ان شاء الله، ايش الخطوة المستقبلية؟ ايش الخطوة القادمة على الأقل؟ والله احنا ناويين يعني في المستقبل ان نطلع من الهاتف النقال ويعني نشمل جميع الأجهزة الإلكترونية اللي تصدر منها الإشعاعات الكهرومغناطيسية إن شاء الله. جميع الأجهزة الإلكترونية. في أجهزة إلكترونية مثل ما تقولوا جالسين تصنعوا لنا كرات، يمكن يعني يتطور منتجنا يكون كاستيكرات مصنوع من هذه المادة النباتية، فبالتالي تقلل من مثل هذه الإشاعات، سواء استيكرات يعني في المنازل نفس الشيء هي أجهزة الواي فاي واللابتوبس والكمبيوترز في الغرف، على أساس يمتصوا هذه الإشاعات ويقللوا من هذه المشكلة أيضا. هل سجلتوا مسجلين المنتج وواعدين خلال هذا الأسبوع بإذن الله يعني نستلم
هو في عمان فقط الآن؟ لا، هو كإثبات من وزارة التجارة والصناعة على صحة المنتج لنستنى إن شاء الله هذا الأسبوع. بس كتسجيل يعني كملكية فكرية قصدك؟ هو ضمن ملكية فكرية نحن مواجهين فيها مشكلة هنا في عمان، فالحين جالسين نحاول يعني عشان إذا تحبوا مساعدة في هذا عند التجربة ممكن أفيدكم إن شاء الله. غير عن السيارة؟ جميل. ناخذ مداخلة أخرى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم على هذه الموضوعات الرائعة جدا. ملاحظات بسيطة وتجارب. من ناحية الابتكار يعني أعجبتني هذه النقلة منكم جميعا من العقبات التي يواجهها الشباب والإيجابية التي طرحها الدكتور وائل في حديثه الأخير. من حيث الابتكار يعني حقيقة ونصيحة للإخوة المبتكرين وجميع المشاركين في المسابقات وما يعني الآن يدور في الساحة من كما تفضلتم بحمى ريادة الأعمال. في الحقيقة أتمنى أن يكون للطالب قدم ثابتة في العلم. كثير من الطلبة إن جرب وراء هذا السيل الجارف وأهمل العلم وسقط وفشل ثم نعود. حقيقة مرة بأننا نسير مع التيار دون أن تكون لنا قدم راسخة في العلم. الطالب يغريه المال يعني وضبط الدراسة وكذا ويتجه إلى الأعمال التجارية ولكن بدون وعي، وقد يجد دعم وقد يجد من هنا وهناك، لكن في النهاية الطالب يفشل. وكم من الطلبة لا نذكر مؤسسات ولا نذكر شيء، كم من الطلبة سقطوا في هذا المجال. أما من ناحية الابتكار في الحقيقة أنا تابعت أحد المواضيع وعلى اطلاع شخصي. أحد الأمور الابتكارية يعني وقد لا يسمح لنا أصحاب الابتكار بالتصريح له، واجهوا صعوبات كثيرة حتى أن أحد الأشخاص يعني تعطلت سيارته ولم يستطع أن يصلح السيارة بسبب ما تم دفعه للجهة المعنية في حقيقة. وإلى الآن وإلى يوم هذا الآن الموضوع له أكثر من 4 سنوات إلى الآن لم يرى النور. فهي في الحقيقة يعني مشاكل وعقبات أتمنى أن ينظر لها يعني وأن تكون هناك سياسات واضحة وتشريعات. ومع وجود بسيط الأمل هذا يعني أتمنى من جميع الطلبة وخاصة المنضمين لهذا المجال ريادة الأعمال أن يوطنوا قدمهم في العلم بقدر ما يستطيعون ثم ينطلقون بالعلم والمال يبني الناس من جهل لم يبنوا على جهل وإخلاق. جميل. هذا وسلام. شكرا. ناخذ تعقيبين، تعقيب الأول من الأستاذ ريان. تكلم الأخ العزيز عن أهمية أن الشخص يأخذ مجاله الكامل في العلم وما يهمله. مهما كنا نتكلم عن أهمية ريادة الأعمال على الرغم من أنه في أمثلة كثيرة نتكلم عنها عن أشخاص ما درسوا وأشخاص رسبوا وفلان مطرود من الجامعة وهو صار رائد الأعمال هو المبتكر هو العالم. أنت ليش رأيك في هذا الموضوع؟ والله كلامكم مثل الاثنين صح. يعني أولا العلم سلاح أكيد يعني كما نقلل من قيمته، والعلم نحتاج له. يعني دائما أنا أقول إنه كنا نتكلم فترة بسيطة عن الستم عن العلوم والهندسة والتكنولوجيا، وكنا نتناقش إنه مثلا واحد درس تخصص معين ويبقى يعني حياته كلها متقوقعة في هذا التخصص. العلم انك تخليه العلم تزيدك دائما الدراسه تفيدك انت كشخص. نرجع لموضوع انه ابتكار وابداع. الابتكار موجود وفي شيء بعد الابداع. الابداع انت ممكن تكون مبدع حتى لو انت ما كنت مثلا ناجح في الدراسه او تخصص معين. ممكن اكيد يعني. وطبعا في امثله في العالم احنا ما نقدر يعني انت معتقد ان في ناس ما كانوا فالحين في المدرسه كان عندهم بس كانوا يعني مبدعين في مجال معين. يعني حتى في مجال العلوم نفسها كانوا هم ما فالحين كدراسه بس. وانا اعطيك مثال. انا اغلبيه القوى العامله اللي عندي للاسف الشديد ما اقدر اوظف مثلا فول تايم يعني انه تثبيت يكون بعد دوام جزئي. شباب عمانيين
خريجين، اذا انا بصراحه حتى ما اشوف على السي في، ما اشوف الترانسكريبت هم ايش دارسين وكذا، درجاتهم ضعيفه مثلا في التخصص، لكن ما شاء الله يعني اول ما تعطيهم الثقه وبس انه مثل الشراره هذه البوش الدفعه يبدعوا. فالعلم مهم جدا ما نقلله. يمكن احنا مشكلتنا الحين في نوعيه تطبيق العلم نفسه بالذات، انه تلقين. يعني انا كان عندي طلبه المان وكان عندي طلبه عمانيين، في فرق مع انه كذكاء هم كلهم، يمكن حتى العماني متفوق عنه كذكاء نفسه، ولكن انه عمليه انه الشخص لم يتعود انه انا لازم القن، او انه انا واجهتني مشكله او خطا. فدائما نرجع للنقطه، في هناك مشكله انت تقدر تتغلب عليها، ولكن تحتاج تحاول انك تفكر اكثر. بغيت بس انه يعني تعقيب سريع انه على الاشياء اللي نحن نحتاج بناء القدرات المحليه، ولكن نفس الوقت نحن محتاجين للعالميه. فيعني مثلا انتم لما رحتوا كمصنع انه رحتوا للصين ما غلط، نحن محتاجين ان احنا نطلع. وللاسف الشديد في كثير من التشريعات يجي تقول لك مثلا انا ما راح اعطيك مثلا فند او انه تمويل او دعم الا اذا كنتوا 100% عمانيين. اوكي، على عيني على راسي، انا اريد عمانيين، ولكن احنا محتاجين للعنصر العالميه، لان العالم يتغير. وغير كذا انت تتفتح، يعني انت لما تشوف شخص جاي لك من الصين، من اليابان، من بريطانيا، من امريكا، من جنوب افريقيا، تشوف الثقافات هذه ما بس مجرد ثقافات العلوم والتداخل. اهم شيء بعد انه تعقيب على كلام وائل، عدم الاستعجال. نحن مشكله مجتمعنا انه نحن نريد الشيء يكون بكره ناجح. يعني انت فتحت مثلا مشروع تجاري، اوكي، على فكره في فرق بين انه واحد رجل اعمال او امراه اعمال وبين رائد اعمال. انت هدفك مادي ولا تريد تبدا في الشيء ويكون عندك مردود مادي؟ نحن مستعجلين، نحن بعد سنه نفتح الشيء لازم يكون ناجح. الاشياء تاخذ وقتها. وابسط مثال مستحيل. هو اضيف حاجه لعل هي نقاط تتعلق بالسؤال الاول السابق، ما تنصح يعني الشباب او ذا، وايضا يصب في نفس المصب يعني الكلام الذي طرح الان. ذكرت الاستاذ هنيان انه لا نصنع العقبات، يعني النصيحه الاولى لا نصنع العقبات. انا الان استمعت شيئين، الاولى يعني الشيء الاول انه رحنا الصين ما حصلنا مصنع، العالم كله يتوجه الى الصين، هذا واقع، هذه ليست مشكله. زين؟ يعني الى حد معين هي ليست مشكله، هذا واقع نتعامل معه على انه واقع ولا نتحدث على انه شيء سلبي. يا اخي خلاص، مصنع العالم هو الصين، خلينا نروح الصين وخلينا نكون اذكياء. ايضا لما نتحدث الاخ عن التسجيل وان الرجل انفق اللي قدامه واللي وراه في التسجيل وان ما زال ما حصلنا شيء. يا اخي الان سجل في اي مكان في العالم، ما ينبغي انك تسجل في عمان، سجلها في اي مكان. الان انت تسجل في دوله واحده ويغطي اكثر من 140 دوله. PCT انت تغطي يعني في دوله